بصوا الجمال يا جماعه. دي مش كفته داود باشا ولا كفته الحاتي، جت كفته الرز اكتسحت. كفته الجملي حلوه قوي وطعمها حلو جدا، وعملتها بمنتهى السهوله، وللعلم كنت اول مره اجربها. تمام، تعالوا نعملها بطريقه سهله، طريقه جدتي هتعجبكم وان شاء الله تجربوها. يلا بينا يلا بينا. بصوا يا حبايبي كده هنبتدي اول حاجه ان احنا نعملها. انا حاطين بصل على النار، دي بصلايه تمام، معاها قرن فلفل سبايسي وفصين توم. نحط عليهم شويه زيت مش كتار، يعني قد معلقتين 3 زيت كده تمام. سيبها كده تتقلى في الزيت. انا كفته الرز انا ما عمريش جربتها قبل كده، بس انا كنت حابه قوي ان انا اجربها قبل مثلا ما اجيب الرز واطحنه مع الخضره والبصل واللحمه، فقلت اجيبها من عند الجزار مضمون وانا بتعامل معاه، قلت اجيبها من عنده وتبقى على القلي على طول ونجربها. طلعت كويسه وتمام. طبعا هبدا اعمل خطواتها ان انا ما جربتهاش قبل كده زي ما قلت لكم، بس انا كنت بشوف ستي وامي والكلام ده كلهم بياكلوها، انا عمري ما جربتهاش، فانا هجربها معاكم لاول مره وهقول لكم بامانه هي عامله ازاي، وهقول لكم اللي احنا كنا بناكلها من عند ستي ولا من عند الجزار مثلا اللي هو مثلا بيعملها. هنبدا نقليها مع بعض، هي على القلي على طول تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. انا قلت هبدا معاكم في خطوات ان انا اعمل الصلصه بتاعتها والتغذيه بتاعتها، ان شاء الله لو طلعت تمام باذن الله وعجبتنا وعجبت اولادي هنبقى نعملها بقى مع بعض خطوه بخطوه ان شاء الله، من اول ما نبدا نطحن الرز لحد ما نطحن معاها اللحم. هي ما شاء الله يعني الكميه بتاعتها كتير، يعني هي بترمي كميه اما نحط عليها الخضره والرز والبصل والثوم وكده، بترمي كميه ما شاء الله كتيره يعني، فاللي ما جربهاش قبل كده ما يشتريش كميه كتيره يعني. تمام، هسيبها كده تتقلب واحده واحده، نقلب مع بعض كده البصله. بسم الله الرحمن الرحيم. خلي البصله تاخد تشويحتها. بصوا هنا ما شاء الله يعني بتاخد لون في ثانيه، في اقل من الثانيه. قلبتها على الناحيه الثانيه كده، البصله بتاعتنا اهي اخدت التشويحه، لون الرز البامبي الحلو ده تمام. ننزل عليها بعصير طماطم، ده عصير طماطم. هي اول ما اتحطت في الزيت وبدات تتقلى كده الريحه ما شاء الله حلوه جدا يعني فواحه قوي. معلقه معجون صلصه تمام، معلقه شطه صغيره مش كتير، ورشه توم بودره، ورشه من السبع بهارات، من كل حاجه رشه صغيره مش كتير، ان الكميه مش كبيره، يعني انا جايبه ربع كيلو بس اهو، يعني هي الكميه ما شاء الله هي بترمي، كفته الرز دي بترمي. معلقه ملح ورشه فلفل اسمر، رشه برده مش كميه كبيره. نسيبها كده تتسبك، خد لها كده قد غلوتين 3 كده اهو لحد ما تتسبك. نكون طلعنا الكفته بتاعتنا، يعني بصوا بسم الله ما شاء الله في ثانيه بتاخد اللون الحلو ده. انا خلاص هطلعها كده. بصوا اللون، بس هي الكاميرا بس ايه ظالمه اللون شويه، بس اللون حلو جدا تمام. هطلعها بعد كده هسقطها في الصلصه لما تتسبك وهوريها لكم واحنا بنحطها، استنوني. بصوا كده اول ما بدات تاخد غلوه، شايفين احنا هنا حاطين حبه رز بشعريه كده، نعمل جنبها حبه رز بشعريه. بس هنا اهو اول ما الصلصه بدات تغلي، اول ما بدات تغلي على طول ما استنيتش لما تتسبك، انزل عليها ببطاطس. انا مقطعاها مكعبات اهي تمام، عشان البطاطس طبعا الكفته يعتبر مستويه 3/4 سوا خلاص، يعني متحمره واخده وضعها. ننزل بقى بالبطاطس عشان لسه هتاخد سوا تمام. والتاني غلوه البطاطس مع الصلصه مع التسبيكه بتاعتها، هنبدا ننزل بالكفته بتاعتنا برضو، لازم نديها تسبيكتين كده اهوت مع الصلصه والبطاطس
عشان الكفته تاخد من طعم البطاطس. تمام، عقبال ما نخلص الرز تكون هي اخدت الغلوه بتاعتها، وهنكمل باقي خطواته مع بعض. استنوني. تعالوا نبص عليها هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بدأت تتسبك، يعني ايه، بدأت تتقل. بصوا البطاطس. تمام، البطاطس اخدت 3/4 سوا برضو. يعني كده خلاص، عشان بقى ناخد من طعم الكفته والصلصه والبطاطس. ننزل بقى عليها الكفته. بصوا اللون، بسم الله ما شاء الله، لون جميل جدا. انا على فكره دقت واحده وهي لسه ما نزلتش في الصلصه يعني كده وهي محمره، لا طعمها حلو قوي جدا يعني. انا بالنسبه لي هبقى معتمداها ان شاء الله. نزلها كده في الصلصه. على فكره يا جماعه الكميه دي ربع كيلو، دي مش كتير، دي ربع كيلو بس. خليها بقى تتسبك كده وتتكتك كده اهوت على مهلها. اوطي عليها النار لحد ما البطاطس تستوى خالص، وبرده الكفته تاخد من طعم التسبيكه والتسبيكه تقل خالص. وبعد كده هنحطها في البايركس بتاعنا وهوريها لكم بعد ما احطها. استنوني. بصوا يا حبايبي، دي هنا اهوت اهي. انا فضيتها في الصينيه بايركس كده او اي صينيه عندك. تمام، هي اخدت السوا بتاعتها، هي مستويه سوا كامل، بس انا حابه ادخلها الفرن 5 دقايق 10 دقايق تاخد من طعم الفرن. انتوا عارفين حاجه لما بتخش الفرن بتدي نتيجه احلى وبيبقى الطعم احلى اقوى يعني مركز اكتر. هي تقريبا كده استوت، مش عايزين تدخلوها الفرن براحتكم، بس انا حابه ادخلها الفرن 5 دقايق بالكتير او 10 دقايق يا دوبك تاخد لون بسيط كده اهوت وطعم حلو. وهطلعها واوريها لكم بعد ما تطلع. استنوني. بصوا يا جماعه شكلها بسم الله ما شاء الله بعد ما طلعت من الفرن اخده لون حلو جدا. تمام، استنى اقرب لكم عليها شويه. بصوا الجمال، حلوه جدا، عجبتني قوي. انا اول مره كنت اجربها، بس ان شاء الله هعملها على طول. وباذن الله هنعمل طبعا الخلطه مع بعض في البيت باذن الله في فيديو جاي باذن الله. هي حلوه قوي يا حماده من عند الجزار، وحلوه يعني طعمها جميل ومتبهره ومتبله كويس قوي. بس اكيد لما نعملها في البيت اكيد هتبقى احلى. عملنا حبه رز بشعريه، اتمنى تجربوها يا رب تعجبكم. سهله وسريعه وما فيهاش اي حاجه، لو جبناها من عند الجزار او لو عملناها في البيت ونتيجتها مضمونه اكيد. يا رب يكون الفيديو عجبكم، يا رب تجربوها. ان شاء الله معاكم مع بعض في فيديوهات تانية جديده بسلسله رمضان باذن الله. كل سنه وانتم طيبين. استنونا في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله.